بس باوعولي الجمال، هاي مو قطعة، هاي تحفة فنية. اليوم سويت لكم كنتاكي من برا مقرمش ومن جوا طري. يلا تعالوا خلينا نحضر المواد سوا. بداية مجموعة البهارات راح اكتبها لكم اسفل الفيديو. بيضة واحدة، خردل، ملعقتين كبيرة طحين، وملعقة واحدة نشا، ونضيف مي ونسوي mix بحيث نتخلص من التكتلات ويطلع لنا هيج. وهسه نجيب افخاذ الدجاج، نثقبهم من هاي الصفحة ومن هاي، تدخل بنصهم التتبيلة. وهسه وصلنا لأهم مرحلة، نخلي القطعة بالتتبيلة، نشيلها النوبة نخليها بالطحين، وبعدها نرجعها بالتتبيلة، واخر مرحلة نرجعها بالطحين ونفرها عكس عقارب الساعة، ننكتها وتطلع لنا بهذا الشكل. هسه نجيب جدر بيه زيت يغلي، ننزل القطعة وخليها على النار ربع ساعة لين ما يكمل استواء. هسه نحضر الصوص: 3 ملاعق زبادي، كاتشب، مايونيز، شوية عسل، خردل، ونخلط مع بعض. كملت عندي هاي القطعة بعد ما خليتها على النار ربع ساعة. وهنا أنا حضرت ال finger. وهسه بعد ما كملت كل القطع جبت ماعون وصفطتهم بهذا الشكل وضفت ال finger. باوعولي شكلها شلون يجنن. وهسه نبلش ناكل، والف عافية عليكم وعلينا.